سادة المتابعين في ظل تغطيتنا اليوم لهذه المناسبة، مناسبة حفل زفاف الشاب أحمد عسيري. نجري العديد من اللقاءات. صادفت شقيقي منصور شعيب اليوم، كان حاضرا لمشاركة أحمد عسيري هذه الفرحة. منصور أهلا وسهلا، مرحبا بك لأول مرة عبر الشبكة الإعلامية. أهلا وسهلا. منصور، أهل الحي يجتمعون ليفرحوا بهذه المناسبة، كيف تصف لنا شعوركم؟ دائما أنتم تفرحون بزملائكم وأصحابكم في حارة الكف. أول شيء الحمد لله والشكر لله، وهي فرصة سعيدة وكلنا مبسوطين فيها. الفرحة زميلنا أحمد وأهل الحارة مجتمعين ليلة الوفاء أيام العيد، والحمد لله والشكر لله. منصور، أنت سبقت إلى هذه الخطوة وتزوجت في العام الماضي، ولكن كخبرة، كصاحب خبرة مدة 12 شهر، ماذا توجه للعريس؟ والله وما يحتاج، مو العريس يعني، أنا أوجه الكلام هذا للشباب كلهم، ومن ضمنهم أنت أخوي الكبير اللي ما تزوج. ما يحتاج إنه أنا أقول لك يعني الزواج يعني شيء ما لما أنت تتزوج تشوفه، وبرضه هذا الشيء يعرفه أخونا أبو سليمان. فهي يعني نقلة يعني للإنسان، غير يعني كل العزوبية من العزوبية للحياة الزوجية، فهي نقلة جميلة وحلوة. كلمة تهاني والتبريكات الخاصة لأحمد عسيري. ايوه، وبارك لأخونا أحمد، وبارك له أهله وأخوانه وجميع الحاضرين، الشباب الحارة وكلهم، وانتم وزملائكم وما قصرتوا على هذه التغطية. شكرا لك. شكرا لكم، جزاكم الله. شكرا.